يا زوز وخطاني يا راجل، زيزه سهلة ما فيهاش، هي شوية باصي وقزوز. تزوج اش حالك يا راجل، راك عشت 40 سنة يا راجل تتعازب يا راجل. كلما تزوج تستشعر انك مقيد. انا موضوع الجيزة والله باك ان شاء الله نقول فكرتك في الموضوع. اي حاجة شوري من ابر الصبر احنا 5 جنيه نحب ناقص الكرت. فيا قدام جلال وانت ديما هات هات هات، كرهتيني في الزيزه وكرهتيني في كل حاجة يا ناس. بنسالك انا، تعرف تديري مكرونه؟ أكيد نعرف نديرها، سهلة، ليش السؤال؟ اللي عجبني فيها والله قالت لي تعبها خلاص. بنتي هذه. ماشي، انا بحكي لك على موضوع، عرفتي؟ شوي بس رد على خطيبي ونرجع لك، معلش. صار معك؟ شو صار؟ ها قلت لها. جاء التليفون تو تبي تكلم خطيبها تو تجي، بس اسمعي، قلت لك عادي ديري مكرونه. اسفة، ما نطيبش في الليل. اسفه شنو بدي بيها؟ اسفه اسفه شنو حاطه في نص والله في كوشة كاتبه حتى المفروض تبو وطني. اه. والله. باتي ما يحبش لحم البقر بكل، اوعى تجيب الا الوطني. ايوه، الوطني ياكل فيه عندي ناس. يا ماما، بس انا نبي نفهم حاجة واحده، كيف نرد للحوش وهو باع الشقه؟ مش هو ضحك علينا في الاول؟ اه. هنعمل له نفس اللعبة وهنضحك عليه وهتشوفي هعمل لك فيه ايه.